الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول يا رب يا رب حبيبي الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ولكن
ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما أيها الذين آمنوا नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, अज़मते कुरान, अज़मते सहाबा, इकामे सहाबा, नारे तकबीर। اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته وكان بالمؤمنين رحيما تحياتهم يوم يلقونه سلام لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
نذيرا يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وكفى بالله وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وقل إني أنا النذير المبين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به
تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. ما شاء الله ما شاء الله. فوربك لنسألنهم أجمعين. سبحان الله. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر. فسوف إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين سبحان الله ما شاء الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم हदिया पेश किया करते हैं अदब से हदिया إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى وقيل الحمد لله
قيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين
وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا عظمة القرآن، عظمة الصحابة، نعرة التكبير. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله. ما شاء الله ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
نستعين. ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير. نعرة تكبير. هذا يخفف نبوة عظمة الصحابة عظمة القرآن. نعرة تكبير. شان صحابة. عظمة القرآن. ما شاء الله. المستقيم صراط الذين